بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لعن صنمي قريش وجبتيها وطاغوتيها وإفكيها وابنتيهما اللذين خالفا أمرك وأنكرا وحياك وجحدا إنعامك وعصيا رسولك وغلبا دينك وحرفا كتابك وعطلا أحكامك وأبطلا فرائضك وألحدا في آياتك وعاديا أولياءك وواليا أعداءك وخربا بلادك وأفسدا عبادك. اللهم لعنهما وأنصارهما فقد أخربا بيت النبوة وردما بابه ونقضا سقفه وألحقا سماءه بأرضه وعاليه بسافله وظاهره بباطنه واستأصلا أهله وأبادا أنصاره وقتلا أطفاله وأخليا منبره من وصيه ووارثه وجحدا نبوته وأشركا بربهما فعظم ذنبهما وخلدهما في سقر وما أدراك ما سقر لا تبغي ولا تذر. اللهم لعنهم بعدد كل منكر أتى وحق أخفى ومنبر على ومنافق ولى ومؤمن أرجى وولي آذى وطريد آوى وصادق طردوا وكافر نصروا وإمام قهروا وفرض غيروا وأثر أنكروا وشر أضمروا ودم أراضوا وخبر بدلوا وحكم غلبوا وكفر أبدعوا وكذب دلسوا وإرث غصبوا وفيء اقتطعوا وسحت أكلوا وخمس استحلوا
وباطل أسسوا وجور بسطوا وظلم نشروا ووعد أخلفوا وعهد نقضوا وحلال حرموا وحرام حللوا ونفاق نصروا وقدر أضمروا وبطن فتقوا وضلع كسروا وسك مزقوا وشر بددوا وذليل عزوا وعزيز أذلوا وحق منعوا وإمام خالفوا اللهم لعنهما بكل آية حرفوها وفريضة تركوها وسنة غيروها وأحكام أسلوها وأرحام قطعوها وشهادات كتموها ووصية ضيعوها وأيمان نكثوها ودعوى أبطلوها وبينة أنكروها وحيلة أحدثوها وخيانة أوردوها وعغبة ارتقوها ودباب دحرجوها وأزياف لزموها وأمانة خانوها اللهم لعنهما في مكنون السر وظاهر العلانية لعنا كثيرا دائما أبدا دائما سرمدا لا انقطاع على مده ولا نفاد لعدده يغدو أوله ولا يروح آخره لهم ولأعوانهم وأنصارهم ومحبيهم ومواليهم والمسلمين لهم والمائلين إليهم والناهضين بأجنتهم والمقتدين بكلامهم والمصدقين بأحكامهم اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار
آمين